السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير مزيانين كيف ديما. ان شاء الله اليوم غادي نصايبوا البنات واحد الحريشات ال goûter ونشارككم معاكم. وكيف ديما نبداو البنات بسم الله. هنا قبيصه الملحة كيف ديما، وهنا غادي نضيف بيضه، كاس مع مرشه سنيده، يعني نص كاس، والزيت البنات هي نص كاس. صافي غادي نخلط هاد العناصر. هنا البنات غادي نزيد واحد الفانيلا بعدا، غادي نحاول نخلط العناصر مزيانه البنات حتى يندمجوا على هذا الشكل. وهنا غادي نضيف دانون ديال الفاني، صافي البنات. وغادي نستمر عاوتاني في تخليط العناصر. ندخل داك دانون مزيان في البيض وسنيده والزيت. وهنا البنات غادي نستعمل الكوك. هنا الكوك البنات غادي نستعمل تقريبا كما شفتوا 3 ديال المعالق كبار. نستمر في التخلاط، وعاد غادي نضيف السميده والخمارات هما في الاخير. يعني البنات هنا السميده دخلت هنا تقريبا 2 كيسان د العنبه ونص، يعني السميده رقيقه. هنا البنات انا غادي نضيف الخمارات، نخلط البنات الخمارات مزيان، وغادي نضيف السميده. يعني انا غادي نعبر معاكم بالكاس ديال العنبه باش تعرفوا شحال دخلت ديال السميده لهاد الحرشات. انا نستمر البنات في التخلاط ونرجع معاكم. صافي البنات هنا من بعد ما خلطت مزيان، هنا عمرت كاس ديال العنبه ديال السميده رقيقه. هانتوما تشوفوا البنات شحال غادي تستغرق ليا. هذا كاس الاول، هنا البنات غادي نعمر كاس الثاني. نزيد الكاس الثاني. هنا البنات كتثقل، انا غادي نفوي. نتحكم فيها على هذا الشكل. صافي دابا البنات غادي نزيد نص، يعني 2 كيسان ونص. صافي البنات غادي نحاول نجمعها وغادي نخليها ترتاح، يعني باش تشرب ليا. صافي البنات، هنا من بعد ما خليتها ترتاح، هنا عندي السميده رقيقه خلطت معاها واحد 3 المعالق الكوك، وغنبدا نشكل فيها على هذا الشكل، وغادي نفندها في داك السميده والكوك. صافي البنات، انا دابا راه شاعله الفران كيسخن على 180 درجه، وغنبقى مستمرة بحال هكا حتى نكمل الكمية اللي عندي. والبنات فاش تكونوا كتحطوهم في الصينية ديالكم، يعني حاولوا تباعدوهم باش ما يلتصقوش ليكم وصافي. وكل فران البنات والطياب ديالو، يعني كاين الفران اللي كيطيب في الغاز وكاين اللي في الضو على حسب. بقاو معايا البنات. صافي البنات، هنا من بعد ما طابوا ليا كيجيو على هذا الشكل، يعني دخلتهم الفران وشعلت غير الفوق على ما تشققوا ليا بحال هكا، وعاد طفيت الفوق وشعلت لتحت وكملت لهم الطياب. هو البنات كي قلت لكم كل واحد والفران ديالو، يعني كاين الفران اللي كتكون فيه المروحة راه كيطيب واعر، يعني راه غتشقق لكم اكثر من هكا. mais انا عندي فران هي عادي. شفتوا البنات كيجيو محمرين. ونتمنى البنات تعجبكم الوصفة اللي شاركت معكم اليوم كيف ديما، وتحية لمجموعة الصدق والتعاون برئاسة خويا اتوميكس، واللي بغى ينضم معنا المجموعة مرحبا به، ومرحبا بالناس جداد، وان شاء الله نتلاقاو في وصفه واحدة اخرى. بسلامه البنات.